بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم حسام من قناة تكنوستور. لو دي أول مرة تتابع معانا من خلال القناة دي فياريت تدوس لنا تحت لايك وسبسكرايب وتشترك في القناة. إن شاء الله النهاردة هنتكلم مع بعض عن درس تصميم كارت شخص احترافي قابل للطباعة من غير أي مشاكل في الألوان ومن غير أي مشاكل في المقاسات أو في الكواليتي بتاع التصميم. باختصار النهارده هتطلع من الدرس ده وانت قادر ان انت تصمم كارت شخص احترافي في منحنيات باستخدام البين تول. وهتكون قادر تعمل اي تصميم في الدنيا بعد كده. كل اللي عليك تحت تنزل تدوس لنا اللايك والسبسكرايب ويتدخل معانا الاعدادات زي ما انت شايفها معانا على الشاشه. العرض هيبقى 9 سنتيمتر، الارتفاع 5 سنتيمتر، الريزوليوشن 300. وتتاكد ان انت واقف هنا على الكالر مود سي ام واي كالر اللي هي خاصه بالوان الطباعه. يلا بينا نبدا وخلونا نبدا على بركه. اول حاجه بعد ما دخلنا الاعدادات اللي هو العرض 9، الارتفاع 5 سنتيمتر، ريزوليوشن 300، واللون الكالري سي ام واي كلر اللي هو خاص بالطباعه زي ما اتفقنا. هندوس كرييت عشان البرنامج يفتح لنا نافذه العمل. اول حاجه مباشره قبل ما تبتدي اي حاجه في حياتك هتدوس في الكيبورد على كنترول زائد حرف الار. ليه؟ عشان نطلع حاجه اسمها المسطره. زي ما انت شايف فوق كده في مسطره وعلى الشمال في مسطره انا مقشر لكم عليها بالماوس. دي المسطره دي هنستخدمها عشان نعمل حاجه اسمها خطوط جايد. هفهمكم واحنا شغالين. بعد كده بعد ما طلعنا المسطره عن طريق الكنترول وحرف الار طلعت المسطره عندنا اللي هي الرول بتاعتنا. هتبتدي وانت واقف على اداه الريموف او اداه الموف اللي هو اختصارها في الكيبورد حرف الفي، تيجي عند المسطره من على الشمال وتشد وانت دايس كليك على الماوس، ما تسيبش ايدك. هتلاحظ ان بدأ خط معاك يظهر، مش هتسيبه الا وانت واقف على 30 سنتي او نص سنتي بمعنى اصح بالمنظر ده، وتسيب الخط. لما تبقى واقف عند نص سنتي تعمل كده. بعد كده بقى تلت الرنج اللي هتحدد نفس المسافة. ليه؟ عشان تجيبها الناحية المعاكسة وتشد جايد جديد، ويبقى هنا المساحة اللي انت سيبتها من على اليمين هي المساحة اللي انت سيبتها من على الشمال في منطقة الجايد اللي هي المنطقة الصغيرة اللي انا مقشر لكم عليها بأداة السلكت ديت. نفس الكلام هنعمله من فوق ومن تحت. هنطلع على الجايد اللي فوق او المسطرة اللي فوق وهنشد الخط، هيبتدي ينزل معانا وهنسيبه عند 50 زي ما اتفقنا. وبرضو بأداة الرنجل هناخد نفس المسافة، ننزل الرنجل بتاعتنا تحت ونرجع نشد الخط بتاعنا كده. احنا سيبنا من كل اتجاه نفس المسافة بالظبط. ليه؟ لان احنا دايما هنعمل التصميم بتاعنا او الشغل اللي هيبقى فيه تكست ولوجو وانفو بمعنى اصح في المنطقة اللي انا محددت لكم عليها في السلكت دي. مش هنحاول ان احنا نعدي الخطوط اللان دي من هنا او من الاتجاه اللي فوق او من على الشمال او من على اليمين. ليه؟ لان في حاجه اسمها سكينه قطع. لما هتيجي تطبع الطباعه لو انت كاتب حاجه في المنطقه دي كده ممكن السكينه تقطعها، فيبقى مثلا اسمك رايح منه اول 3 4 حروف. فاحنا مش عايزين حاجه زي دي ومش عايزين نغلط غلطه زي دي، لازم يبقى شغلنا سليم. ف الجايدات دي لازم نعملها اول حاجه. ثم بعد كده هنعمل تاني خطوه اللي هو هنروح على اليمين هنعمل لاير جديد بالمنظر ده. هنروح لأداة البين تول اختصارها في الكيبورد حرف البي، وتتأكد ان انت مختار هنا شيب مش باظ من فوق. وهختار اللون اللي انا هشتغل بيه وليكن دوت. وهاجي من فوق هنا كده هحط نقطة بوينت يعني كليك، وهرجع تاني بعد مسافة صغيرة هحط بوينت كمان وانا دايس شيفت عشان يبقوا على الخط مستقيم. بعد كده هنزل في نص الشاشة هدوس بوينت وانا دايس شيفت، او وانا من غير الشيفت. وانت دايس لو رحت بالماوس لليمين هتلاقي المنحنى خرج لبره ناحية الشمال، ولو رحت ناحية الشمال هتلاقي المنحنى خرج لليمين. فباختصار ده وانت شغال بالبين تول لازم تبقى عارف حاجة زي دي. وليكن كده الكيرف ده مناسب. ثم هتوجه اروح تحت
تاني احط البوينت الجديدة، وبرضو وانا ماسك هروح يمين او شمال بالمنظر ده. تمام. بعد كده هاجي على البوينت دي اللي هي تحت، هدوس حرف الالت عشان الغي الكتف اللي هو من تحت. مجرد ما ادوس على النقطة وحرف الالت لغالي الكتف اللي تحت. هروح تاني على اليمين ادوس بوينت جديدة وانا دايس حرف الشيفت زي ما اتفقنا، عشان لما تحب تعمل حرف مستقيم لازم تبقى دايس شيفت، وهرجع اوصله بالمنطقة اللي فوق كده. انا عملت اول شيب معانا او اول كيرف معانا. بنفس الطريقة هعمل اللاير ده كوبي. كوبي يعني هدوس في الكيبورد على كنترول زائد حرف الجي، او ان انا اشد اللاير تحت واسيبه فيعمل لي نسخة جديدة. وهرجع انزل لللاير الاساسي اللي هو الاولاني اللي هو من تحت، وهختار لون جديد عشان يبان الفرق. ليكن هختار دوت. وبأداة الريموف هبتدي احرك شوية. ليه؟ مجرد ما حركت شوية اللاير اللي تحت بدأ يظهر منه حتة بسيطة، واداني كيرف جديد، اداني شكل افضل. بس لحظة اختار اللون عشان انا مظبط الوان. اختار اللون عشان نبقى متناسقين مع بعض، احنا ماشيين في اللون. تمام كده احنا عملنا الكيرف التاني. ممكن تشده شوية تدخله شوية. ممكن بأداة البين تول ترجع تاني اللي هو الماوس، أداة الماوس بتاعت البين تول، وتختار ان انت تعدل، تدوس على اي بونت تعدل انت والشيء اللي انت عايزه. المهم ان انت تحس ان الكيرف بتاعك ماشي بشكل فيه سلاسة يعني. تمام. وليكن كده. بعد كده هرجع اعمل لاير جديد من اللي هو اللاير البرتقاني الجديد اللي هو الكيرف اللي من تحت. هعمل منه كوبي مرة تانية، كنترول زائد حرف الجي، او اتفقنا زي ما بنشده بنسحبه ونشده تحت. هعمل لنا طبقة جديدة، هنخلي الطبقة دي باللون الابيض، وهنرجع نسحبها شوية لورا. فاداني ان في 3 كيرفات بالشكل الجمالي او الانسيابي اللي انت شايفه ده. ممكن تاني ارجع لأداة الماوس اللي هو اختصارها حرف الاي، وارجع اعدل على المنحنى الجديد بحيث ان انا اعدل الكيرف بتاعه، يبتدي يبقى فيه شكل جمالي اكتر في المنحنيات، انسيابية اكتر. البين تول سهلة، المهم ان انت تحاول ان انت تمشي ايدك فيها. ممكن تبقى بتخرب كتير وانت شغال، مش مشكلة خالص، احنا كلنا بدأنا كده. لازم تمشي ايدك لان البين تول بالذات ممارسة. وليكن كده. كده تمام جدا. ممكن تعلم على ال3 ليارات مرة واحدة، تدوس كنترول تي وتحاول ان انت تصغر شوية المسافة بتاعتهم. تمام كده. كده احنا عملنا الجزء اللي هو على اليمين او منطقة الكيرفات كلها بتتعمل بنفس الطريقة. ممكن بعد كده تضيف افكتات من قائمة اف اكس على اي شيب من دول. خلونا نكمل مع بعض التصميم. نكمل مع بعض. بعد كده هنعمل لاير جديد، وهنبتدي ان احنا ننزل الايقونات بتاعتنا. لكن قبل ما نبتدي ننزل الايقونات ممكن نعمل شيب في شكل دائري. هقول لكم ليه دلوقتي. شيب كده في شكل دائري وانا دايس على الشيفت عشان الدائرة تبقى متساوية. لو انت مش دايس على الشيفت هتلاقي الدائرة بيضاوية كده، احنا مش عايزينها بيضاوية. هندوس شيفت عشان يبقى الدائرة قطرية مستوية. وهنبتدي نسيب، هتنزل عندنا بالشكل ده. هنبتدي ان احنا نسحبها في مكان مناسب، وليكن هنا مثلا.
اللاير ده اللي احنا لسه عاملينه دائرة او شبه الدائرة هنعمل منه نسخة كمان، وهنرجع ننزلها شوية. تمام كده. هنرجع ناخد اللايرين دول نعمل منهم كوبي، هنعلم عليهم هما الاتنين وندوس كنترول حرف الجي. لو لاحظت في حاجة اسمها سمارت جايد اللي هي اللي باللون النبيتي دي انت بتختارها من قائمة فيو، بتعلم على حاجة اسمها سمارت جايد عشان تظبط المقاسات، يبقى المسافات بالعين المجردة انت مش تقدر تخلي المقاسات كلها واحدة، لكن بالسمارت جايد زي ما انت شايف مجرد ما وصلت للمنطقة دي قال ان المسافات زي بعض، تبتدي تسيب. بعد كده ممكن نعلم على الاربع دوائر دول، عفوا الاربع دوائر دول، وندوس كنترول حرف التي. نكبر او نصغر شوية بالمنظر ده. ممكن ننقل مكانهم شوية كمان. المهم ما تتعداش خط الجايد، دايما خليك جوه. تمام كده. هنبتدي بعد كده ننزل الايقونات بتاعتنا. كل الايقونات اللي هستخدمها النهارده او مجموعة الايقونات اللي عندي هي مدفوعة، لكن انا هسيبها لكم تحت في الوصف لينك الداونلود ليها بشكل مجاني، كل الناس تحملها، هي مفرغة تقدر تشتغل بيها في اي تصميم. هنروح ندوس بليس. كل الايقونات دي هسيبها لكم تحت في الوصف. هنختار مثلا يكون شكل الموبايل، كلها مفرغة زي ما انتم شايفين، ونبتدي ان احنا نصغر اول ايقونة معانا نسحبها على الشكل الدائري. لو لاحظت لونها اسود، لو احنا عايزين نغير اللون الاسود ده نعمل ايه؟ باختصار وانت واقف على اللاير بتاع الايقونة اللي انت لسه منزلها، لا، هتروح على الاف اكس تحت هنا، هتدوس حاجة اسمها color، وتيجي هنا يفتح لك النافذة اللي هي بتاعت الكالر، وهتيجي تختار اي لون انت عايزه، لكن انا هخليها باللون الابيض عشان يبقى فيها شكل جمالي وانا شغال. نفس العملية هكررها في كل الايقونات التانية. هروح اجيب الايقونة التانية بنفس الطريقة، ليكن هنجيب ايقونة اللي هي بتعبر عن المسجات، نديها نفس الافكت. عشان كلهم يبقى باللون الابيض. بعد كده هنعمل طبقة لاير جديدة، ونروح لأداة التكست اختصارها في الكيبورد حرف التي، وهنبتدي ان احنا نكتب البيانات بتاعتنا او الكونتاكت بتاعنا، وليكن انا مثلا هضيف اسمي بالمنظر ده. انا بس سبتها عشان اشدها اللي قدامكم تبقوا شايفين. اولا ما تحاولش ان انت تاخد فونت روجليفي زي كده على طول، التصميم بتاعك هينزل النص، زائد الطباعة بتاعتك هيبقى اوحش ما يكون، لان الخطوط دي بتبقى وحشة جدا. حاول تجيب خط سيمبل زي دوت كده. ويهمني كمان تتأكد ان الخط بتاعك حجمه السمك بتاعه 10 ل11، ده بالنسبة للاسم بتاعك او اسم العميل في الكارت، ما يزيدش عن 10 او 11 على حسب نوع الفونت، لكن ما تحاولش تتعدى كده. يعني الارقام دي ارقام عالمية او دي المقاييس المعروفة عموما. تمام. تمام. ممكن بعد كده نرجع نكتب اللي هو التايتل بتاع المهنة. عملت الاسم من 10 ل11، مش هتعمل التايتل اللي هي المهنة بنفس الفونت، لازم يبقى الاسم واخد المساحة، يبقى هو البيج بوس. فهتحاول ان انت تنزل شوية لحد حدود 7 8، في خطوط تانية 5. المهم ان انت تبقى منسق وانت شغال، يعني ما ينفعش ابدا المهنة تبقى اكبر من اسم العميل او اسمك الشخصي، ما ينفعش. اللي هيمسك الكارت هيحس ان في حاجة غلط. اتمنى بس الدنيا تبقى واضحة معاكم وانا شغال كده عشان الامور تبقى سلسة. نكمل مع بعض.
بعد كده بنفس الفونت اللي انا كتبت بيه الاسم لازم اكتب بيه العناوين بتاعت الارقام والميل. يعني ده شيء بديهي جدا، ما تروحش تجيب خط للبيانات الارقام وخط تاني للاسم، لا كده يبقى غلط والتصميم بتاعك هينزل للنص. هنا مثلا نعبيه اي حاجة. دايما التايتل بتاع العناوين او الارقام بيبقى من 5 ل7، وده برضو المقاييس المتعارف عليها في اي تصميم. مش بجود، انا بديكوا الكلام الصحيح او الكلام العملي. الكلام ده هو اللي بيفرق في الطباعة. نكمل مع بعض. انا في حاجات بخليها سريعة في الشرح او بسرحها عشان بتبقى متكررة بس مش اكتر. خلونا بس نرجع هنا على كلمة الجرافيك ديزاين دي او اللي هي المهنة، نديها نفس اللون اللي هو بتاع الشكل الدائري بحيث ان هو يبقى فيه انسيابية اكتر. ممكن كمان نيجي هنا نعمل نجيب خط اللان اللي هو اختصار حرف اليو في الكيبورد، ونعمل خط لان هنا ما بينهم. ممكن بالطريقة دي مثلا نسحبه شوية. ممكن نكرر نفس اللان ده تحت. الكلام ده بيدي شكل جمالي في نهاية التصميم، هو ده اللي بيخليك تفرق ما بينك وما بين حد مبتدئ. المنظر ده. بعد كده هنروح نجيب اللوجو بتاعنا. ليكن مثلا انا هجيب اللوجو بتاعي، بالمنظر ده. كبره او صغره على حسب ما انا محتاجه. ممكن اسحبه في المنطقة دي كده. لو لاحظت اللوجو بتاعي باللون البلاك، ممكن ارجع نكرر نفس اللي عملناه في الاول خالص لو فاكرين افكت كولر، واديله لون ابيض يتحول اللوجو بتاعي لانه مفرغ للون الابيض بالمنظر ده. بعد كده ممكن اروح اجيب الباركود بتاعي. اللي عايز يعرف ازاي الباركود بيتعمل، في موقع اسمه باركود اونلاين بتدخل عليه عن طريق جوجل. لو مش عارف اكتبوا لي تحت في الكومنتات واعمل لكم درس كامل عن الحاجة دي. لما تيجي تحط الباركود ما تحاولش تصغره اكتر ما يكون، يعني حاول تخليه متوسطا عشان الكاميرا تعرف تقراه. لما العميل يمشي عليه الكاميرا تعرف تقرا البيانات. لو صغرته جامد زي عدمه مش هيبقى له لازمة. المنظر ده كده. ممكن اجي تحتيها بطبقة اعمل شيب لونه برتقاني تحت الباركود كده، ادي شيب برتقاني هيدي شكل جمالي اكتر. ممكن اوسطنهم مع بعض بان انا اعلم الاتنين على بعض واطلع فوق ادوس فيتوسطنوا مع بعض. المنظر ده. ممكن ارجع اسحب اللوجو تاني على حسب ما انا مرتاح، ده وانت وذوقك وانت شغال. ممكن اشيل خالص الباركود واكتفي باللوجو انت وراحتك، يعني دي بتبقى راحة نفسية. تمام، احنا كده خلصنا الواجهة الاساسية اللي هي بتاعت الكارت بتاعنا. هتروح تتوجه لقائمة فايل، هتختار سيف، وبعد كده هتحفظه مرة بالبي اس دي وهتحفظه بعد كده مرة بي دي اف. ليه الكلام ده؟ عشان لو هتوديه مطبعة يقدر يطبعهولك. لو هو بيستخدم اصدار اقدم منك وبعتله الملف البي اس دي بس مش هيعرف يطبعه،
هيرجع يقولك عدل لي الاصدار بتاع البرنامج اللي انت شغال عليه. فالافضل ان انت تسيفه مره بي دي اف ومره بي اس دي. دي الواجهه. ننتقل للجزء التاني بعد ما خلصنا الوش بتاعنا او وش الكارت بتاعنا وعملنا له سيف بي دي اف ومره بي اس دي زي ما اتفقنا. هتسميه مثلا وليكن A1 عشان تبقى فاهم الوش من الظهر. بعد كده ترجع تاني للتصميم بتاعك. زي ما انت شايف انا على اليمين هنا عملت تخطيط للتصميم بتاعي، يعني ظبطت كل حاجة لوحدها بحيث ان انا ابقى مرتب في العمل بتاعي وفاهم ايه مع ايه وايه فين. الكلام ده برضو بيفرق في مستواك كمصمم. بعد كده هنصمم الجزء التاني، هنخفي الحاجات اللي احنا مش عايزينها، وليكن هنخفي كل حاجة وهنسيب اللي هي المنطقة اللي هي بتاعت الشب. واحنا واقفين على المنطقة بتاعت الشب كلها ككل اللي هي المنطقة الكاملة. ممكن ندوس كنترول تي، نحاول ان احنا نعكسها، يعني نسحبها الناحية العكسية. نفس الفكرة. ممكن بعد كده نحاول ان احنا نظهر الشعار. طبعا الشعار انا ظهرته لكن هو مش واضح لانه كان واخد لون ابيض من المرة اللي فاتت. ممكن نرجع نديله اللون العكسي. الكلام ده بيعملوه الناس في اوروبا، ان هم بيدوا الحاجة في الظهر الالوان عكسية. ممكن بعد كده تيجي هنا تكتب التكست بتاع الموقع، بما اننا احنا ما جبناش سيرة الموقع خالص. ممكن تديله اللون البرتقاني وتكتب مثلا الموقع بتاعك. برضو التايتل بتاعك حجمه من 7 ل6. ممكن تيجي تنزله هنا في المنطقة دي. ممكن نرجع نغير اللون تاني، نديله الافكت اللي احنا كنا عاملينه في الوش عشان يبقى فيه انسيابية في الموضوع. تمام كده. رجع تعمل فايل. اهم خطوة واوعى تقع فيها المشكلة دي لان انا كنت بقع فيها كتير، ما ترجعش تدوس سيف. لان انت لو دوست سيف هتحفظ على الوش اللي انت كنت مصممه قبل كده، فيضيع منك تصميم الوش اللي انت تعبت فيه كتير جدا. اتأكد ان انت عامل سيف از عفوا اتأكد ان انت عامل سيف از. مش محتاج ان انا اكرر عليك. اوعى تختار سيف، اختار سيف از عشان ما تسيفش على الفايل الاولاني اللي هو بالمنظر ده اللي هو A1 ده. لو احنا دوسنا سيف هيسجل على تصميم الوش واحنا مش عايزين كده. احنا عايزين كل حاجة لوحدها. هندوس A ونسميه A2 مثلا عشان تبقى مفرق ما بين ال A1 ده الوش وال A2 ده الظهر. برضه هتسيفه مرة بي اس دي ومرة بي دي اف وتبعته للمطبعة بتاعتك. هيتبع من غير اي مشاكل. الجايدات تمام، كل حاجة تمام. ده كان درس النهاردة وآسف لو كنت طولت، لكن أنا فعلا في أجزاء كتير حاولت أسرع فيها عشان أنجز لكم في وقتكم. لكن درس زي ده بيحتاج بعض التفاصيل للمبتدئ والمتوسط، مش كل الناس عارفة كل حاجة. أتمنى أن انتوا تدعموا القناة تحت بلايك وشير وتدعم لي الفيديو ده. أنا تعبت فيه وحابب أن انت تدعمني عشان كمان أقدر أن أنا أزودكم بدروس تانية كتير. ما تنسوش كمان تفعلوا الجرس، لايك شير والجرس، وبالتوفيق ليكم. كل سنة وانتم طيبين.